احد ساكنات زنقه لكسوس. اليوم عندكم واحد الوقفة احتجاجية، ممكن تقولنا علاش عامله هذه الوقفة هذه؟ عاملين اخاي وقفه احتجاجية على هذا المشروع اللي تحل ديال الشيشة. في الاول جاو عندنا الممثل جات عندنا الممثل هذا المشروع، الممثل ديال المشروع قال بلي هو غادي يعمل محلبه محترمه وقهوة محترمه، وغادي يكونوا فيها ناس محترمين، غتكون فيها جلسات محترمين، وغيكونوا فيها المهم قال لك غيكون تعاقدات وغيكونوا بزاف ديال الحوايج، قال لك الناس غيكون جلسه محترمه. قلنا خير، الله يسر، الله يجيب لك التيسير. هذيك الشيء شنو فاش جات السيدة ممثلة ديال هذا المشروع قالت لنا شنو غادي ندير في هذه الحومه، وانا كنتشرف بكم، وانا ما كان حتى شي اعتراض من الناس ديال الحومه، كلشي رحب وكلشي بغى. في الاخير كنتفاجئوا اننا نهار اللي غيتفتح غادي يوقع داكشي كلشي بالمقلوب، وكلشي غادي ينعكس على هذا داكشي اللي كانوا كيقولوه لنا واللي كانوا كيتصوروه لنا، كلشي تضرب في ال zéro. وكنتفاجئوا حنا بمشروع ديال الشيشة، ماشي مشروع ديال الشيشة من الدرجة الاولى، حنا الرائحة والفساد. انا كنمثل هنا، انا تربيت هنا في هذه الحومه، انا تربيت في هذه الحومه وخلقت في هذه الحومه وعشت وكبرت في هذه الحومه، انا خوتي هنا وولادي حتى هما ترباو في هذه الحومه، وحنا ابناء الحومه، حنا هنا هذه الفئة اللي كتعمل احتجاج كاملين بينا ولاد الحومه، حنا ماشي ملقطين او لا جينا من شي بلاصة وكنمثلوا الحومه. حنايا عندنا في la carte nationale ديالنا عندنا زنقه بن حبوس وزنقه ليكسوس، باش نكونوا واضحين. دابا باش كطالبوا في هذا الوقت؟ كنطالبوا اننا نوقف هاد الروائح والفساد والمنكر اللي ولينا كنشوفوه، الدعاره. سمعتينا خير؟ انا نجي من الخدمة.